Okay، هذا النوع من الملابس حاليا صاير trendy، وهذا حرفيا ازرق وبني، فحبيت ال combo مال الالوان، احس طلع حلو مع بنطلون بني او مع جينز. Okay، next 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 next. Okay، اشتريت هذا ال top، هماتين شوية مختلف عن العادة. قلت لكم دا احاول انه اشتري اشياء مختلفة. احس يطلع حلو مع تنورة بيضة او مع جينز او مع تنورة بيضة وجينز. هو شوي غريب بس I think يطلع حلو باللبس. Don't judge me, okay? Don't judge me. اتركوني. Okay، واشتريت هذا الفستان، لونه ازرق، واحب هاي القصة كلش هواية، اللي هي تجي هيج، وهذا بالعكس، sorry، اللي يجي هيج، style ه صيني، يعني حرفيا احس انه style ه صيني، واحس انه انا دا اتعذب واني احاول ارويكم كل شيء وانا قاعده، بس انه it's okay. هيج لبس، فحبيته، I like it. ممكن اضمه للسنة الصينية الجديدة لبسه، بس I think السنة الصينية بشهر الثامن، so. Anyways، okay، هسه الاشياء اللي كلش حلوة اللي اشتريتهم، اللي متحمسة اني البسهم، وحرفيا هسه بعد ما اقوم راح اجربهم كلهم. Okay، اشتريت بيجامات من بريمارك. اذا تعرفون انه بريمارك فتح بالامارات، واتذكر اول يومين او اول شهر او شهرين كان حرفيا زحمة زحمة زحمه، كل البضاعة مبيوعه، الكل كان هناك، وحرفيا لازم توقفون ب line قبل ما تدخلون للمحل. ف اليوم قلت you know what، خليني امر على بريمارك لانه بجايمهم كلش cute، ف رحت اشتريت كم بيجامه. المشكلة ان الدنيا صيف، بس اغلب البيجامات اللي اشتريتهم شتويات. اشتريت هاي، it's so cute، وهنا pink. Okay، بعدين اشتريت هاي البيجامه، اعرف انها شتوية واحنا حرفيا تونا بلشنا بالصيف، بس بيتنا بارد، okay، so it's okay. هاي اللي هي I think Gilmore Girls collaboration، بريمارك ومسلسل Gilmore Girls. يا الله ما اعرف احكي، بس شوفوا ايش قد cute، مكتوب هنا Gilmore Girls و it's so cute، ومعها البيجامة. وبعدين اوه، اشتريت بس ثلاثة؟ لحظة guys، انا متأكدة انه انا اشتريت اكثر. معقولة اشتريت بس هدول؟ اوه، ما اعرف ليش بعقلي انه انا اشتريت اكثر، لانه كان اكو هواية خيارات قدامي. لحظة guys، انا متأكدة، معقولة انه انا اشتريت بس هدول؟ بالي اشتريت بس هدول. Oh oopsies. لحظة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. بلي عبالي اشتريت أكثر لأنه كان أكو هواية خيارات، خيارات ولا بندورات. Anyways، آخر شي اشتريته اللي I think راح ألبسه اليوم، اشتريت بيجامة مال Twilight. اصبروا، احس كلش غباء بس حبيت. Guys، يمكن حتسووا لي judging وراح تحكون علي، بس اني احب فيلم Twilight. هو cringe بس حلو، I like it. فاشتريت بيجامة Twilight لانه already الخريف رح يجي. احس الخريف هو اجواء Twilight، اجواء Gilmore Girls، اجواء هاري بوتر، ف I think انه هذا الخريف اني حتشوفوني. I think الخريف بالعادة يبلش بشهر التاسع، بس احنا عندنا يعني ماكو خريف، ف نعيش الاجواء بدون ما نعيش الجو. الاجواء اهم شيء. فهذول حرفيا كانوا كل مشترياتي. قولوا لي شنو اكثر شيء حبيتوه. احس حبيت اكثر شيء اني الفستان الاحمر والكتاب الجديد اللي اشتريته. وهل برأيكم أقرأ الكتاب الجديد، أعوف Pride and Prejudice لأنه طويل، وأقرأ الكتاب الجديد لأنه هو بس 100 صفحة، فأقدر أخلص حرفيا بيومين؟ إذا اليوم قريت 50 صفحة وباكر قريت 50 صفحة، الكتاب يخلص، وبعدين أرجع أقرأ Pride and Prejudice. I think راح أسوي هيك. وأكثر شي هماتين بعد حبيته I think ال top ال pink وبس. حاليا راح أروح أغسل، بعدين راح أفتح ال PlayStation. Actually لا، احاول انه ما افتح PlayStation هواي، احاول انه اقرا واتثقف واكون يعني انسانه مثقفه. احاول انه حتى هالفترة اريد اسوي meditating واهدأ واقعد ويا نفسي، ويقولون انه ال meditating. تعرف نفسك اكثر منها. ما اعرف ليش دخلت اني بموضوع ابدا ما له دخل، يعني ما اعرف شلون اقول meditating بالعربي، لانه اصلا ما اعرف شنو معنى الكلمه صدق. اعرف بالانجليزي meditate، sorry. يقعد الواحد هيك يتامل، تامل. اريد اقعد اتامل مع نفسي، ويقولون اذا قعدت ساعه ويا نفسك بدون اي صوت، بدون اي حركه، بدون اي شيء، تعرف عن نفسك اكثر. ف اريد اسوي meditating، وحتى اريد اروح هيك اتعلم يوغا، اسوي بيلاتيز. احس صاير جوي هاي الاشياء، ف احس انه هيك era جديدة، عصر جديد من بنين، شخصية جديدة. واريد اقرا هواية، واريد ارجع اخذ دروس بيانو. اذا تذكرون، قبل سنة بالضبط كنت اخذ دروس بيانو، بعدين وقفت، فاريد ارجع اخذ دروس بيانو. وهماتين شوية العب بلاي ستيشن، بس شوية، يعني شوية. اكيد ما راح اقطع لان يعني I love playing، بس احس انه استهلك هواية وقت من حياتي واني على البلاي ستيشن. وبس خلص، احس بدي اسولف كلش هواية، بس هاي كانت مشترياتي. I love you guys so much. تصبحون على خير. I think هاي اول مرة اقول لكم، بس تصبحون على خير. شوية نعسانة، فيمكن اقرا شوية واروح انام. Love you.